Écris un نعيم، écris. واش معناتها écris؟ يعني نكتبو، اكتب يعني. هكاكا، زيد اخر، ها ها، زيد حطه في النص. لا، هبطوا هكا نعيم، هبطوا هكا من هنا وهبط، ديروا في النص. برافو نعيم، برافو نعيم. اصل دوك نجي نصور.